أسعد الله أوقاتكم وأهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة. كشف سر المرأة الروسية التي ماتت في الفضاء وبقيت قصتها سر يخفيه السوفييت حتى يومنا هذا. تخيل! في البداية أريد أن أعترف لكم بأنني حقا بكيت وأنا أحضر هذه الحلقة، وعندما تكملون الفيديو سوف تعرفون ما قصدته تماما. قبل أن نبدأ سوف أسمعكم نصف دقيقة من الاستغاثات التي كانت تطلقها المرأة من عمق الفضاء، بعدها أروي لكم قصتها كاملة، بالإضافة إلى التسجيل الكامل لاستغاثاتها والسر الذي جعل السوفييت ينكرون موتها. اشترك بالقناة من فضلك وفعل الجرس كي تحصل على الفيديوهات النادرة. فلنبدأ. عندما انتهت الحرب العالمية الثانية ظهرت قوتين عظيمتين على هذا الكوكب، الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي، وعلى الفور انغمسا بحرب باردة وبدأوا يتنافسون بكل شيء: القدرات العسكرية، العلوم بأشكالها، الرياضة وكل ما يخطر على بالكم. وفي العام 1957 قفز الاتحاد السوفيتي قفزة كبيرة جعلت الأمريكيين يشعرون بأنهم مجرد أقزام لا قيمة لها أمام هذه الخطوة العملاقة للسوفييت. في ذلك العام لم يفكر السوفييت باقتحام الفضاء، بل بدأوا فعليا، وهناك صواريخ كثيرة قاموا بإطلاقها ضمن مدار الأرض. أما في شهر أكتوبر من ذلك العام أطلق السوفييت أول صاروخ خارج غلاف الأرض، وفعلا استطاع الصاروخ الإفلات من الجاذبية ودار حول الأرض، إلا أن عودته للأرض لم تكن بالشكل المثالي لأنه احترق عندما دخل إلى غلاف الأرض، إلا أنها كانت خطوة عملاقة. وفي شهر نوفمبر من عام 1957 أطلق السوفييت صاروخهم الثاني باتجاه الفضاء، ولكن هذه المرة كان مأهول بكائن حي. هذا الكائن هو الكلبة لايكا، وقصة هذه الكلبة محزنة جدا جدا أيضا. إن اشتركت في القناة بالتأكيد سوف تشاهد الحلقة عندما ننشرها. أما في العام 1961 وتحديدا في شهر أفريل أصبح لدى السوفييت فكرة واسعة عن الفضاء، وطبعا من خلال التجارب غير المأهولة التي أرسلوها للفضاء قرروا في ذلك الشهر إطلاق رحلة جديدة للفضاء، ولكن هذه المرة على متنها إنسان، وهدفها الوصول للفضاء والدوران حول الأرض. انتخب لهذه الرحلة الطيار السوفيتي يوري غاغارين، وفعلا نجح السوفييت نجاحا كبيرا جدا، فقد وصل المكوك للفضاء ودار حول الأرض. والأهم من هذا كله أن رائد الفضاء عاد سالما إلى الأرض ليصبح أول إنسان يصل إلى الفضاء. فقد كانوا منهمكين جدا كي يصنعوا فارقا كبير مع الأمريكيين كي لا يستطيعوا اللحاق بهم. ولهذا السبب قام السوفييت في العام 1963 بتجهيز مكوك فضاء ثاني، ولكن هذه المرة سوف يكون رائدة امرأة وليس رجل. فالنتينا تراشكوفا هي من اختيرت لهذه المهمة، وفعلا انطلق بها مكوك الفضاء في ذلك العام ودار حول الأرض، ومن ثم عاد بالسلام، لتصبح هذه السيدة ليس فقط أول امرأة تصل للفضاء، بل الشغل الشاغل لكل وسائل الإعلام في ذلك الوقت. ولكن هناك شابين إيطاليين لهم رأي آخر، فهم يعتقدون بل متأكدين تماما من أن فالنتينا تراشكوفا لم تكن أول امرأة سوفيتية تصل إلى الفضاء، بل هناك امرأة سبقتها بعامين وماتت في الفضاء، ولديهم ما يثبت ادعاءهم. هؤلاء الشابين هما أخوين إيطاليين كان لديهم هواية غريبة في ذلك الوقت، وهي البحث عن إشارات الراديو التي تستعمل للاتصالات والتنصت عليها. وفعلا طور الشابين بعض الأجهزة وتمكنوا من اعتراض موجات الراديو، ومن أهمها الإشارات التي كان يبثها كل مكوك فضائي باتجاه المحطات السوفيتية على الأرض. في العام 1961 وتحديدا في شهر مايو، أي بعد رحلة غاغارين بعدة أشهر فقط، التقط الأخوين نداء استغاثة قادم من الفضاء. بذلوا جهد كبير للاحتفاظ بالموجة، ولحسن الحظ قاموا بتسجيلها.
كان صوت امرأة تستغيث وتستنجد وتصرخ قائلة أنها تشعر بحرارة كبيرة. ظلت تستنجد وتصرخ إلى أن اختفى صوتها، وبالنظر إلى ما كانت تقوله فبالتأكيد قد ماتت احتراقا. نستمع للتسجيل كامل مع الترجمة للعربية. من الواضح وبما لا يقبل الشك أن هذه المرأة واجهت نهاية مأساوية، بل نهاية مؤلمة جدا. وأين؟ في عمق الفضاء، وحيدة يائسة. هذا التسجيل التقطه الأخوين بعد رحلة غاغارين الأولى بعدة أشهر، أي أنه كان من المفترض أن تكون هذه المسكينة أول امرأة تصل للفضاء، وليس فالنتينا التي نجحت رحلتها بعد عامين من رحلة هذه المسكينة البائسة. الغريب بالأمر أن اسم هذه الامرأة غامض ولا يعرفه أحد، بل أن السوفييت في ذلك الوقت لم يذكروا أي شيء عنها، بل أنكروا إرسال أي امرأة إلى الفضاء في ذلك التاريخ. وعلى الأغلب أنهم كانوا يكذبوا كي لا تحتسب نكسة في برنامجهم الفضائي وفي حربهم الباردة مع الأمريكيين. ولكن بعد 3 أيام من تاريخ التسجيل الصوتي أعلن السوفييت عن عودة مكوك غير مأهول من الفضاء، وبأنه احترق من الداخل أثناء دخوله مجال الأرض. يقول المحللين في ذلك الوقت بأن حجم المكوك الذي أعلن عنه السوفييت في ذلك الوقت كان بحجم شاحنة، أي أن تصميمه يستحيل أن يكون تصميم مكوك غير مأهول. ويرجح أن الامرأة التي كانت تستغيث في الفضاء كانت بداخل هذا المكوك المحترق. وما يثير الاستغراب أكثر أنه بعد انهيار الاتحاد السوفيتي تم رفع القيود عن أرشيف برنامج الفضاء السوفيتي، وعرف الجميع ما الذي حدث للكلبلايكا في المكوك والسبب الذي أدى لموتها. أما سر هذه المرأة لم يكشف عنه أي شيء، وبقي غامض إلى يومنا هذا. إن كنت ترغب مشاهدة قصة الكلبلايكا، أول كائن حي يصل إلى الفضاء، والقصة الحقيقية لموتها والتي عرفها الجميع بعد انهيار الاتحاد السوفيتي، اشترك بالقناة وفعل الجرس، ولا تدع هذه الحلقة تفوتك. إلى اللقاء في الفيديو القادم.